ولدت وأي فضيلة لم تولدي كل الفضائل أشرقت في الموعد حورية إنسية مرضية نبوية أم النبي محمد في حدائق شعرية يأسر قلوبنا بها الشاعر الأستاذ عبد الله القرمزي فاستقبلوه بالصلاة على محمد وآل محمد. عيسى تكلم في القماط بمهده وليوسف شهد الرضيع وتمتما لكن فاطمة ببطن خديجة من مثلها في العالمين تكلما هذا القليل لفضل آل محمد والله أفردهم بأسرار السماء ماذا على من لو يمر بذكرهم صلى على آل النبي وسلم اللهم صل على محمد وللمقادير أسرار مخبأة في آل طه لحد لا نهايات يكفي المصلي على الهادي وعترته فضلا يفوق على كل الحسابات من في يديه عصا موسى قد انفلقت من الصلاة له كل السماوات إن الذين تعطروا بصلاتهم إن الذين تعطروا بمحمد وبآله ملأوا الزمان عبيرا للحب عطر يوم فاح بيوسف صار العسير على البشير يسيرا فقميصه من عطر آل محمد قد رد يعقوب النبي بصيرا اللهم صل على محمد لو أن من قمر العشيرة كان لي كف فجرت من القصائد زمزما لو أن من قمر العشيرة كان لي كف فجرت من القصائد زمزما وبها على حب الحسين سقيت من صلى على آل النبي وسلم أفاعي السيئات إليك تسعى أفاعي السيئات إليك تسعى وأنت لحب أهل البيت ساعي وعندك للذنوب عصاة موسى إذا صليت تلتهم الأفاعي ولا تدري نفس ما الإله أعده وأخفاه لهم من قرة العين في غدي جزاء بما كانوا يصلون عندما يمر عليهم ذكر آل محمد ثانية اللهم صل على محمد وآله ماذا سأهدي للنبي هدية قد حيرتني روحه القمرية
أهديه وردا والورود كفوفه قد لونت بعطائه البشرية. أهديه شعرا والقصائد كلها سجدت إلى أبياته الغزلية. أهديه عطرا والعطور جميعها ذابت على أنفاسه العطرية. أهديه تمثالا إليه وما ترى سيكون مثل النسخة الأصلية. أهديه عمري والسنين تقزمت مني أمام حدوده الأبدية. أهديه جوهرة وأية درة ستكون قدر طباعه الذهبية. ووضعت كفي فوق خدي حائرا ووضعت كفي فوق خدي واسمه متعلق بحبالي الصوتية. هذا هو الحب الذي أوصافه طبعت على أحماضي النووية. فالحب رعشة جبرائيل إذا أتى لأبي البتول بسورة مكية. والحب حيرة عاشق بغرامه قد كهربته الصعقة العذرية. والحب مغنطة التجاذب في الهوى والقفز فوق حدودنا الزمنية. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحب رعشة جبرائيل إذا أتى لأبي البتول بسورة مكية. والحب موت في الغرام بحب من نهوى مثل السكتة القلبية. فإليك موتي في هواك هدية يا رسول الله. فإليك موتي في هواك هدية ما مثلها للعاشقين هدية. في مولد الزهراء جئتك ميتا في الحب موت الفرحة النبوية. لأقول للزهراء بعض مشاعري متسائلا عن ذاتها القدسية. أتراك من قبل النبي نبية أم للوجود أمومة كونية. إنسانة التكوين في حورية أم يا ترى حورية إنسية. قمر يسير بأرجل بشرية في الكون أم حواءة قمرية. أسماؤك عند الإله ومن ترى سيعي لذاتك هذه العندية. ولكل بذر نبتة من طبعه فأتيت من كف العلي علي. تفاحة أهدى الكريم بنورها لمحمد أكرم بتلك هدية. يا ليلة القدر التي فطم الملا عن وعي تلك الجنة الزمنية. لتنورينا من ثلاث مطالع نبوية علوية حسنية. بنت أبر وزوجة دان الوفا لوفائها وأمومة ذهبية. من كانت الزهراء بنت صفاته هو زاهد ببنوة الأزلية. من كانت الزهراء زوجة روحه هل يستعيض بهذه الزوجية؟ من كانت الزهراء
أم شعوره كان الصدى لحبالها الصوتية. شاخ الزمان بفهم كنه كمالك أبدا وأنت من الزمان صبية. كنت الكساء لآل بيت محمد. اللهم صل على محمد. والمستعاذ بك لكل بلية يا قدوة للاستقامة ترتقي بوجودنا لسعادة الأبدية. الجن والإنس استبد بخلقهم سر يمت لفاطم بهوية. أنا ما خلقت العالمين بأسرهم إلا لأجل عيونك الحورية. يا لام تعليل الوجود ليعبدوا فعبادتي بك غاية الحرية. صلى عليك الله في سبع السماء والخلق فوق كراتها الأرضية. من رافع صوت الصلاة لفاطم فله من الرحمن ألف تحية. فصلاتنا للخلد أسرع سكة سبقت خيوط السرعة الضوئية. صلوا على الزهراء وازدهروا بها وإليكم الجنات خير هدية. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. ناشدتكم أن تهدأوا لحظة ففي الهدوء بعض طعم الحياة. ناشدتكم أن تهدأوا لحظة ففي الهدوء بعض طعم الحياة. نريد أن نسمع صوت الذي يجري على آل النبي الصلاة. اللهم صل على محمد. افتح جميع جناحات الهوى وطري وصلي وانحر لريا ذكرها العطري. فجبرائيل إلى طه أتى فرحا مرتلا آية الزهراء في السور. كم سبح الغيم في الآفاق من ظمأ حتى تفتق صدر الوحي بالمطر. وطار قلب رسول الله مبتسما وأي قلب مع الزهراء لم يطري. لولاك يا أحمد المختار ما لمعت مجرة ورح الأفلاك لم تدري نورا. ولولا علي ما براك لنا رب السماوات في الأرحام والصور. ما صرتما أنتما بل كنتما عدما لو ما جرت فكرة الزهراء في القدر. اللهم صل على محمد. أمي التي أنجبتني في محبتها وأرضعتني هواها من ندى البصر. ولم يكن والدي إلا بخدمتها يرش من عمره الزاكي على عمري. ها فجئت من صدفات الود أعشقها وحق أن يفرح الملاح بالدرر. هذا أنا من أبي أسمو ووالدتي بحب فاطم أم السادة الغرر. وفاطم دوحة في القلب نابتة ما مثلها
نبتت في الخلد من شجر أفضل الصلاة.